بابا مجد. ايه بابا. بابا شو رايك ترجع تنزل لي الفيس؟ لا ابي لا، يستر عرضك ابي. تتذكر هذيك المرة وقت نزلت لك الفيس شو سويت فينا؟ لا بابا لا، خلاص انا تعلمت على الفيس مزبوط، هلا عم شوفه على اليوتيوب. لا ما بدي ابي، لا يستر عرضك. تعلمت عليه مزبوط مزبوط وخلاص، ما بقى اخبص ولا تخبيصه باذن الله. ابي الفيس ما رح نزل لك اياه، ما بدي. غصبا عنك. هات انزل لك يا ابي. بس هيك ولا؟ امرك امرك. سمي لي يا ابو حيدره، مو ابو المجد. عن شرف ولا اسمك. انا حمار وقت سميتك مجد، كل المشاكل كلها عم تجيني من ورا اسم مجد. سمي لي يا ابو حيدره. طيب ماشي يلا. حط لي هيك صورتي، في صورتي انا متصور انا وابو سليمان. لا تحط صورة ابو سليمان، حط لي صورتي لحالي، ما بيستاهل الكلب. بس هيك ابي، هي صار عندك الفيس جاهز. يا سلام، عملت مثل ما قلت لي، وكل العيلة صاروا أصدقائك أبي ورفقاتك، وزبطت لك كل شيء، يعني صار عندك تقريبا شي 1000 صديق دغري. طب بقدر انشر عليه انا؟ أبي يستر عرضك، أنت صرت تعرف جو الفيس. أبي كرمال الله لا تعمل فينا مثل هذيك المرة، تمام؟ لا بابا خلص لا تاكل هم، عندي بابا عندي، ولا يهمك ولا يهمك. تمام. أبي شو منزل على الفيس؟ ما منزل شي لا بابا. أبي بعت له أنا صور سيارات لأبو معاذ، قلت له شوف لي هالسيارات شو حلوين. شو صور سيارات يا زلمة؟ منزل صور هيفا وهبي بحياة أمك. والله العظيم فكرت حالي بعت له اياهم على السمنجر. شو شوف أبو معاذ هالطي، يي يي فضحنا. امسك بابا بحياة أبوك أمان، امسحهم بقى قبل ما تجي أمك، والله العظيم بتطلقني. أبي العالم كله شافتهم، العيلة شافتهم، كرمال الله يا بابا. طب شلون بدي امسحهم؟ يا الله، صور شو هدول اللي منزلهم على الفيس ولا؟ بابا بابا امو امي بابا حبيب مرتي مجد. اخي انت راجع منزل الفيس لابوك؟ الله يستر. ليش شو مخبص كمان؟ لا اخي اطمن، ما في شي، سلامتك. طمنتني يا زلمه، الحمد لله. بس ابوك حاطط اضحكني لمنشور واحد متوفي. شو؟ ولا وكاتب له بالتعليقات خرجك الله لا يقيمك. لك ابي واحد مايت بتحط له اضحكني؟ لك مو عيب عليك؟ انت شوف الردود. يا الله روحنا، بدهم يخبصوا لصاحب الحساب. دق الباب ولي دق الباب.